أخي الإنسان، أهلا بيك. غياب كبير، سنتين غالبا، حاجة كده، بس عذرا أخي الإنسان إنها الحياة. القائل أنا أفكر إذا أنا موجود، رينيه ديكارت. رينيه ديكارت هو فيلسوف فرنسي من القرن ال17. اتعرف عنه مقولته الشهيرة أنا أفكر إذا أنا موجود، أو I think therefore I am، ولكنه يستحق الاهتمام والدراسة لعدة أسباب أكتر من كده. واللي كان بيخليه مميز عن غيره إنه كان عقلاني جدا أو راشوناليست. في وقت كان فيه كتير من الفلاسفة بيعتمدوا على الحجج الدينية، كان ديكارت مؤمن بس بقدرة المنطق الإنساني. من النقطة دي بدأ بإصرار بكتابه قواعد لتوجيه الفكر، وقال سأسلط الضوء على القيمة الحقيقية لأرواحنا، وأنير لكل منا الوسائل التي تنحصر في ذواتنا، والتي تمكننا من الوصول ودون مساعدة من أحد آخر إلى كل المعرفة التي قد نحتاجها لتسيير الحياة. كان ديكارت بيؤمن بقدرة الإنسان على الوصول للحقيقة عن طريق الاستبطان المبني على التعريفات ووضوح التفكير والحجج المنطقية. الاستبطان أو الانتروسبكشن تعريفه بيختلف تماما في علم النفس عن علم الاجتماع، ولكن ديكارت كان يقصد هنا تعريفه في علم النفس، وهو مطالعة النفس عن طريق التعريفات ووضوح التفكير والحجج المنطقية. وكان بيؤمن برضه بأن كتير من مشاكل العالم ناتجة عن الاستخدام الخاطئ لعقولنا بسبب التشويش والتعريف الخاطئة واللامنطقية اللاواعية. حياته كانت عبارة عن محاولة لجعل عقولنا مجهزة بشكل أفضل بالأدوات اللازمة للتفكير المنطقي. لحل التساؤلات الأساسية اقترح ديكارت إن احنا نقسم المشاكل الكبيرة لأجزاء صغيرة قابلة للفهم عن طريق الأسئلة المباشرة والدقيقة، وسمى الأسلوب ده Method of Doubt أو الشك المنهجي. فاحنا بنشعر بالتشويش قدام كتير من الأسئلة العميقة زي معنى الحياة أو معنى الحب، وده لأننا مش عارفين نفك الأسئلة دي لأجزاء صغيرة قابلة للفهم. وصف ديكارت الشكل المنهجي بصندوق مليان تفاح، فيه تفاح بايظ وفيه تفاح سليم، وقال عشان تكون فيلسوف فانت لازم تلتزم بفحص كل تفاحة لوحديها، وترمي التفاح البايظ عشان تتأكد ان اللي فاضل في الصندوق هو التفاح السليم. طريقة تانية عشان نفكر في ديكارت، وده بيفسر أحد الأسباب الكتير اللي خلته رمز كقائد للثورة الفرنسية، بأنه كان بيؤمن إننا بنبني أفكارنا بناء على التجربة الذاتية والمنطق، مش بناء على السلطة ولا العادات والتقاليد. في كتابه مقال عن المنهج المنشور سنة 1637 وضح طريقته في الكتابة وقال: منذ زمن بعيد هجرت كل الهجر دراسة الآداب، وصممت على ألا ألتمس علما إلا ما اشتملت عليه نفسي، أو ما كان في الكتاب الكبير كتاب العالم، فإنني أنفقت بقية شبابي في السفر، وأن أتصل بقصور وبجيوش، وأخشي أناسا من مختلف الأمزجة والدرجات وفي جمع التجارب المختلفة، وأن أبتلي نفسي فيما ساق إلي الحظ من مصادفات، وأن أفكر أينما كنت في الأمور التي كانت تعرض لي تفكيرا يمكنني من أن أستخلص منها فائدة. ديكارت عاش فترة طويلة خارج بلده الأصلي فرنسا، وتحديدا في هولندا، وده لاعتقاده بأن العالم التجاري الهولندي مش هيزعجه، ده لانشغال الناس في أعمالهم التجارية وجمع الفلوس. لكنه اكتشف ان الهولنديين كانوا اقل مادية، وانتهى بيه الامر انه يفضل هربان ما بين البيوت الهولندية 24 مرة عشان يستخبى من الجواسيس وعملاء الاجهزة الحكومية. اتجه ديكارت للفلسفة الذاتية ووصل ذروته بمقولته الشهيرة كوجيتو إرجو سوم، أنا أفكر إذا أنا موجود. المقولة ظهرت أول مرة بالفرنسية في كتاب مقال عن المنهج Je pense donc je suis، قبل ظهورها باللاتينية في كتاب مبادئ الفلسفة سنة 1644. والعبارة دي كانت إجابة ديكارت لسؤال لطالما شغل الفلاسفة بشكل غير منطقي، وهو إزاي يقدر الإنسان إنه يعرف إذا كان أي شيء أو هو نفسه موجود، وإن وجوده مش مجرد حلم. هو في بحثه لجواب عن ما إذا كانت الحياة مجرد حلم، بدأ ديكارت وقال إن حواسنا لا يمكن الوثوق فيها على الإطلاق. هو على سبيل المثال ما قدرش يتأكد إذا كان قاعد فعلا جنب النار بيتدفى ولا هو بيحلم بده مش أكتر، ولكن كان في شيء واحد بس هو واثق ومتأكد منه، وهو إنه بيفكر. وبكده ظن إنه أثبت وجوده عن طريق خدعة غير قابلة للدحض، لأنه ما كانش يقدر يفكر ويتساءل عن وجوده في حالة لو ما كانش موجود. عشان كده تفكيره في حد ذاته هو دليل على وجوده، أو بالرجوع لجملته الشهيرة أنا أفكر إذا أنا موجود. قد يبدو التفسير ده غير مقنع، ولكن ديكارت استعمل التفسير ده كنقطة أرخميديسية في عالم من الناحية الإبستمولوجية غير مستقر. مع هذا اليقين الوجودي المحفوظ بأمان،
جادل ديكارت بإمكانية عقله للوصول لحقائق أخرى غير قابلة للدحض باستخدام مبدأ الشك. بعض سحر أعمال ديكارت جاي من تشابك تفاصيل حياته الشخصية بجانب الأفكار الفلسفية الجافة، فكتب لينا على سبيل المثال إن فكرته الثورية أنا أفكر إذا أنا موجود جات له في شتاء 1619 لما هرب من برودة هولندا القاسية ونط جوه مدخنة وقعد يتأمل في المدخنة طول اليوم. مثل ديكارت النهاية الانفرادية للفلسفة، هو شايف إن أي شخص يقدر يحل أعقد المشاكل بمجرد البحث العميق في ذاته. فمجموعات من الأشخاص والأفكار المتوارثة خلال الأجيال زي فكرة الجامعات مثلا هي فكرة مشبوهة بالنسبة لديكارت، وأنا متفق الحقيقة. فعلى عكس العلماء فالفلاسفة مش محتاجين لأجهزة غالية ولا كلمات معقدة ولا كميات كبيرة من المعلومات، وإنما كل اللي بيحتاجه الفيلسوف هو أوضة هادية وعقل مفكر. ونقطة تانية، اتكلم ديكارت عن أصحابه اللي كانوا بيزوروه الساعة 11 الصبح متعجبين جدا إن هو لسه في السرير لحد الساعة 11 الصبح، فكانوا بيسألوه أنت بتعمل إيه؟ كان بيقول لهم بفكر، فكان صحابه بيتعجبوا اكتر، لكن ديكارت كان بينتقدهم برضه ويقول لهم ان الناس بتفضل اعمال لا قيمه لها على جمال ونقاء التامل في السرير. جمال. سنه 1649 انتهى ديكارت من كتابه عمل رائع تاني اسمه عواطف الروح، واللي كان نتاج 6 سنين من المراسله مع شخصيه ملكيه وهي الملكه إليزابيث البوهيميه، أميرة بوهيميا اللي كانت فيلسوفه مبتدئه وروح شاعريه حساسه. طلبت من ديكارت انه يكتب اكتر عن المشاعر بغرض التعرف على ذاتها العاطفيه والتحكم فيها بشكل أفضل. ديكارت كان بيعتقد إن الفلاسفة القدماء كانوا سيئين في مجال العواطف، وإن الناس العاديين أو الغير عاديين كان بإمكانهم الاستفادة بشكل أكتر بنظرة مختلفة للموضوع. وعشان كده بدأ كتابه عواطف الروح بالادعاء ده: سأعاهد نفسي بالكتابة حول أي موضوع معتبرا نفسي الشخص الوحيد الذي كتب عنه قط. الكلمة بتدينا تقسيمات أو تاكسونومي أفضل للأحاسيس اللي بيشعر بيها أي حد، بالإضافة إلى شروحات لأسبابها ووظائفها، وبتكون مرتبطة بقسم تاني اسمه انضباط الفضيلة، وهو عبارة عن إرشادات عن إزاي نتحكم في رغباتنا وإزاي نعيش حياة فاضلة. ديكارت حدد 6 مشاعر أساسية وهم التعجب والحب والكره الرغبة المتعة والحزن، وشايف إن المشاعر ال6 دول بيتفرع منهم عدد لا نهائي من المشاعر البشرية الأخرى، وإنها مجرد اندماج المشاعر الأساسية دي مع بعضها. ديكارت ما كانش مؤمن بفكرة قهر المشاعر زي ما كان الرواقيين مؤمنين بده زمان، لأنه دعا لفهم المشاعر دي وإدراك قدرتها في التأثير على أفعالنا. ديكارت كان هيظهر احترام كبير جدا للعلاج النفسي في وقتنا الحالي، لأنه كان مؤمن بأن وظيفة الفيلسوف الأساسية هي مساعدة الناس على فهم مشاعرهم وكيفية السيطرة عليها، لأن ده اللي هيقلل من قلقهم وخوفهم أو حتى فرصة الوقوع في حب الناس الغلط. كان متفائل جدا بقدرة البشر على تطوير علم النفس، حتى بقدرة أصحاب النفوس الضعيفة على السيطرة على مشاعرهم وتطويرها عن طريق التدريب المستمر وتوجيه أهوائهم. أعمال ديكارت الفلسفية والنفسية جذبت كتير من الإعجاب مع الوقت، ففي سنة 1646 بدأت أميرة السويد كريستينا بمراسلة ديكارت. سنة 1649 أقنعته إنه يروح لها السويد عشان يعلمها الأمور العاطفية والفلسفية، إلا إن الأميرة ما كانش عندها وقت للدروس إلا الساعة 5 الصبح، والبرودة القاسية خلته يمرض بسرعة، ومات ديكارت سنة 1650 عن عمر 53 سنة متأثر بالتهاب رئوي شديد. نحن نتذكر ديكارت بجملته الشهيرة أنا أفكر إذا أنا موجود. هو تفكير مش سطحي كما قد يظن البعض، الجملة دي بتختصر جزء مهم من أفكاره وفلسفته بشكل عام. هي جملة بتشير للالتزام بالعمل خلال الارتباك العاطفي والتحيز والتقاليد والأعراف غير المفيدة عشان نصل لنظرة حرة مستقلة قائمة على أسس عقلانية للوجود. أنا أحمد أسامة، شكرا ليكم جدا. لو عجبتكم الحلقة شير ولايك وسبسكرايب وقولوا لنا رأيكم في التعليقات.